شرشالك بشار، وهي كلمتنا منحكيها، مش رح عمرها تنهار، وهيدي الله الحامي. سوريا نحن ولادها. صار صباحنا مثل مسانا، سم بدن الصبح وسم بدن قبل النوم. نحن ما لنا غنم، نحن ضد انه تستعملونا غنم، وما معقول انا اكون مسافر لانه ماني مطالع بطاقة ذكية، لان لساتني غبي بنظره، ماني مطالع بطاقة ذكية، انقطع على الطريق وحد ما حدا يعبي لي، قال له انا بس بدها بطاقة التكامل. يعني 200 لتر فينا نفهم مين الفيثاغورس اللي حط هي النظرية والحسابات والجداول والارقام انه 200 لتر بكفوا للمواطن بالشهر بنزين مثلا. ولو ينطوا اضراب البلد بيقول.